هانتوما البنات هنايا درت الكاوكاو الشرطو درتو هنايا في الزيت باش يتحمر لينا بحال هكذايا نتوما كما كتشوفوا. وهنايا عندي الشوفان حتى هو حمرتو باش نطحنو ان شاء الله. بحال هكذا كنخليه كيكون غير بحال هكا ذهبي صافي كنطحنو باش كتعرفوا الفوائد ديال الشوفان. ثم الاخوات هنايا درت اللوز كنقلي هنايا في الكوكوت من بعد ما قليت الشوفان الشنجلان ورديت اللوز هنا في الكوكوت بلا ما نديرو في الفران. درتو هنايا في الكوكوت راه باقي سخونة حتى هو غنقليه وغنخليه بلا نطحنو بالقشر ديالو. عليكم اخوتي اخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير وعلى خير. كنتمناو نتوما كتشوفوا هذا الفيديو نتوما بصحة جيدة ان شاء الله لكم ولوليداتكم وعز عليكم. كنتمنى الله يدخل علينا رمضان بالصحة والسلامة والرزق والتيسير. اليوم يا البنات غنشارك معكم الزميطه ديالي ان شاء الله الا سخر الله. بالنسبة لهنايا عندنا الطحين ديال القمح. بالنسبة للقمح قليتو ديتو القلاي قلاه طحنتو درتو الطاحونه وغربلتو. وهنايا عندنا نافع حبه حلاوة والقرفه. وهنا عندنا بالنسبة للشوفان، الشوفان حتى هو قمحت حتى هو قليتو في الكوكوت وطحنتو حتى هو بحال هذا الشكل. عندنا النافع الشنجلان حتى هو قليتو حتى هو في الكوكوت وطحنتو مزيان كيرجع لينا بحال هكذايا كيطلق الزيت ديالو. وهنا اللوز حتى هو محمر ومطحون مزيان. كندير معاهم غير من كيكون كيطحن كندير معاه شوية ديال الزيت البلدية كيطحن كيرجع بحال هكا بحال املو. وهنا عندنا الكاوكاو حتى هو مطحون درت معاه شوية الزيت البلدية حتى هو باش يطلق لينا بحال هكذا بحال املو. وهنايا كاوكاو مهرمش مزيان. وهنا اللوز حتى هو محمر حتى هو هرمشتو. وبالنسبة هنايا اللوز الزين. وهنايا حتى هو كاوكاو طحنتو مزيان طا دار بحال هكذا بحال الشكل حتى هو ديال املو. وهنايا الشنجلان حتى هو مطحون مزيان. وبالنسبة هنايا حتى هو اللوز. هانتوما اخواتي. وهنايا كما كتشوفوا عندي الشوفان مقمح حتى هو طحنته مزيان قليتو حتى هو في الكوكوط وطحنته. كتعرفوا الفوائد ديال الشوفان. وهنايا إلان حتى هو حمرته في الكوكوط وطحنته وغربلته. هانتوما كما كتشوفوا. وبالنسبة للسكر glacé على حسب الذوق حتى هو. زريعه الكتان حتى هي دوزتها غير شوية حتى سخنت المقله، حطيتها في المقله غير سخنات شوية وطحنتها. وكنتمنى تعجبكم هاد المقدمة هادي هانتوما، وديروا هاد الزميطه راه صحية الاخوات، هانتوما كما كتشوفوا. وبسم الله توكلت على الله. هنايا غندير كاع القوام ديال الزميطه ديالنا ان شاء الله. وهنايا كما قلت لكم النافع، هنايا حبه حلاوة حتى هي، هنايا زريعه الكتان، راكم عارفين البنات زريعه الكتان الفوائد ديالها حتى هي. وهنايا الشوفان، غندير هادشي كامل ونخلطو ان شاء الله. هنا كاوكاو، هنايا البنات الشنجلان، نجيب واحد المعلقة، نتوما كما كتشوفوا غنجربوا البنات الطريقة، كطلع الزميطه واعرة الاخوات. نتوما بحال هكا دايما كنطحنوا هذا الشيء كامل كيطلق الزيوت ديالو، ما كنديروش الزيت بزاف، كنديروها غير الزيت، غير شوية الزيت صافي، حيت الا ما طحنتوه كديروا الزيت عاد باش كتخلطوه. المهم راكم نتوما عارفين. ايوا كنتمنى الله يدخل علينا رمضان بالصحة والسلامة والرزق والتيسير. كما قلت لكم كاوكاو، هنا غادي نجيب شي بانيو هاد باش في لي هادشي. كيجي معلك، تتجي الزميطه تبارك الله ان شاء الله معلكه. شكرا عبدا من كيدخل رمضان كنفرح، كنبقى نوجد هاد الزميطه، كتبقى واحد الريحة كتعطي من هاد القوام. يا سلام هانتوما البنات. كنشكركم بزاف بزاف على المتابعة ديالكم، ديروا لي j'aime والله يجازيكم بالخير. غنخلط هادشي كامل ونرجع معكم باش ما نطولش الفيديو. هنايا البنات بالنسبة للملحه راه غندير غير شوية الملحة، الملحة البلدية. ايوا ضروري ندير شي حاجة واسعة والله والله باش تجي ليا خلط الزميطه على خاطري. نتوما كتشوفوا تبارك الله واحد الريحة كتعطي من هاد العشوب. ان شاء الله الله يدخل علينا رمضان علينا وعليكم المسلمين اجمعين كاملين البنات بالصحة والسلامة. انا غادي نخلط هادشي نحيد عليه هاد القصعه ونرجع معكم. وانتم البنات كما كتشوفوا انا خلطت دابا هادشي كامل، غنخلطو مزيان بحال كنعجن. غادي نخلط هادشي كامل ان شاء الله وغنرجع معكم. هانتوما البنات راه مازال ما درت الزيت، غير هذاك اللي تلقين الزيت ديالهم. هانتوما كما كتشوفوا غنعجنها مزيان بحال هكا، راه باقي ما درت السكر. بالنسبة للسكر على حسب الذوق، وبالنسبة للكوزه ما درتش الكوزه، ماشي شي حاجة ضرورية باش ديري الكوزه. هانتوما كما كتشوفوا. تبارك الله عليك. راه دابا راه باقي ما درت لا الزيت لا والو، تبارك الله، غير دوك العشوب هما تلقينا سيد دوك الزرع. هيا غادي ندير السكر glacé نتوما كيما كتشوفوا، غندير ونقلب، ما نزعمش ندير بزاف والزقه تكون حلوة بزاف كما كتشوفوا. ضروري السكر glacé تغربل في الغربال باش ما يكونش دوك الحبيبات خلطوا لينا مع الطحين ديال الزميطه، ما غاديش نجيو نقدروا نحلوهم بحال هكذايا، كيبقاو يبانوا. نتوما كما كتشوفوا دابا غنعاود نخلط. شنو داكشي يا مينو؟ نتوما واخا دابا نعطيك شوية تقلب، خلي تقلبت انت الزميطه. واخا السي مينو صافي غنعطيك، اسكت دابا نخلط ونعطيك صافي. واخا ولكن حتى هو مسكين بغى شم الريحة، بغات صافي. راه قلت لك غنخلط وغنعطيك. وهنا غندير الشنجلان. حتى نتايا واخا راه قلت لك غنعطيك صافي. هانتوما اخواتي، هانتوما كما كتشوفوا راه ما درت فيها لا زيت لا والو، غير داك الزيوت ديال الشنجلان واللوز والكاوكاو. نتوما دابا غنخليها ترتاح شوية عاد باش غادي نقادها فشي سطل ان شاء الله. الله يدخل علينا رمضان بالصحة والسلامة والرزق كما قلت لكم، والتيسير جميع الامة الاسلامية. وهنايا غادي نزين. هانتوما البنات كما كتشوفوا الزميطه ديالنا هي وجدات. هانتوما كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ديروا لنا j'aime. هانتوما الاخوات طلعت تبارك الله ما شاء الله زوينة ومعلكه يا البنات. راه كما كتشوفوا راه ما درت زدت كاع الزيت، غير ديك سويت الزيت البلدي اللي درت مع دوك الزرارع اللي طحنت دايرين بحال الشكل ديال املو اللي درت. الله يدخل علينا رمضان بالصحة والسلامة والرزق والتيسير. دعمونا وديروا لنا j'aime، الله يعاونكم ويسهل اموركم. العقبة الفيديو جديد ان شاء الله.